لقد تمادى أهل محمد وبدأوا يعدون أنفسهم لنا، وأنا لم آتي إلى هنا سوى لإبادة محمد. وبهذا الجيش الذي أعددناه لن نبقي له أثرا. برعاية هبل. برعاية هبل. غزوة الخندق. وقعت غزوة الخندق بعد هزيمة المسلمين في غزوة أحد في شهر شوال من السنة 4 للهجرة، وقيل إنها كانت بعد الهجرة ب10 أشهر و5 أيام، وقيل إنها وقعت في شهر شوال من السنة 5 للهجرة، وتسمى أيضا بغزوة الأحزاب لتحزب وتجمع بعض الطوائف من الأعداء لحرب المسلمين، حيث اعتقدت قريش أنها بهذه الغزوة الجديدة سوف تقضي كليا على الرسول صلى الله عليه وسلم وأتباعه المسلمين. إن كانت هذه أول مرة تشاهد فيها قناتنا فنرجو الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك جديدنا، فهذا يساعدنا على النشر ويعيننا على الاستمرار. عرفت غزوة الخندق بغزوة الأحزاب أيضا لأنها ضمت أكثر من مجموعة، فكان هناك بنو النضير يهود المدينة الذين أجلاهم النبي صلى الله عليه وسلم عنها فرحلوا إلى خيبر وعزموا على الانتقام منه ومن أصحابه رضي الله عنهم، إلى جانب قبيلة قريش العدو الأول والرئيس للمسلمين وعلى رأسها أبو سفيان بن حرب. كذلك دعا اليهود قبيلة غطفان بن قيس عيلان للانضمام إليهم ضد المسلمين، وكان قائدهم أنذاك مسعر بن رخيلة. فلما علم الرسول صلى الله عليه وسلم بتجمع أحزاب المشركين ضد المسلمين عزم على مواجهتهم وتشاور مع أصحابه رضي الله عنهم، وتم الاتفاق على تنفيذ رأي سلمان الفارسي رضي الله عنه بحفر خندق شمالي المدينة حيث الأرض سهلية، وأما الجهات الثلاث الأخرى من المدينة فتحيطها الجبال وتحميها إلى جانب كثافة النخيل فيها. ووكل النبي صلى الله عليه وسلم إلى كل 10 من المسلمين أن يحفروا قطعة من الخندق طولها 40 ذراعا حتى بلغ طول الخندق 10,000 ذراع، حيث ذكرت الروايات أن عدد الجيش الإسلامي كان 3,000 رجل فقط، وأقبلت جيوش المشركين، فجاءت قريش ومن تبعها من أعراب كنانة وتهامة في 10,000، وجاءت قبيلة غطفان ومن تبعهم من نجد في أعداد هائلة كبيرة، وجاء يهود بني قريظة وأتباعهم. ومن الجانب الإسلامي تقدم النبي صلى الله عليه وسلم في 3,000 رجل فقط، وخشي المسلمون الأعداد الكبيرة من المشركين واجتمعوا خلف الخندق، واستمر حصار المشركين حولهم شهرا كاملا عانى فيها المسلمون الجوع والبرد الشديد. ومن ناحية أخرى اشتدت معاناة المشركين من البرد والمطر والريح. ولما طال الحصار اتفق الرسول صلى الله عليه وسلم مع أصحابه على حيلة ينهي بها الحصار، فأرسل نعيم بن مسعود إلى يهود بني قريظة يحذرهم من قريش واحتمال غدرها بهم لو هزمت أمام المسلمين، والأفضل لهم أن يطلبوا رهائن من سادة قريش كي يتأكدوا من وفائها لهم بالعهد والنصرة لو هزمت. ثم ذهب نعيم بن مسعود إلى قريش وأخبرهم بأن يهود بني قريظة خذلوهم، وأنهم ينوون أخذ بعض ساداتهم على أنهم رهائن، ثم يقدمونهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم لكي يقضي عليهم. فأرسلت قريش إلى بني قريظة تستطلع حقيقة الأمر، فطلبوا الرهائن فعلا، فتأكدت من غدر بني قريظة واتفقت مع بني غطفان على الرحيل في أسرع وقت خوفا من الهزيمة. ثم وقعت ريح شديدة جعلتهم يرحلون في سرعة كبيرة بعد أن فشلوا في هزيمة المسلمين. أحداث غزوة الخندق. بدأت أحداث غزوة الخندق بخروج الأحزاب بجميع قبائلها، وكل قبيلة مع قائدها. فلما سمع النبي صلى الله عليه وسلم بذلك أمر الصحابة الكرام بحفر الخندق الذي أشار به سلمان الفارسي رضي الله عنه حول المدينة،
اتباعا لطريقة الفرس في الحرب، وهي حفر الخنادق، ولم تكن معروفة عند العرب. وكان الخندق من جهة الشمال للمدينة، كونها المنطقة الوحيدة المكشوفة للأعداء، حيث إن الجهات الأخرى محاطة بالبساتين الكثيفة والجبال. واشتغل النبي صلى الله عليه وسلم معهم في الحفر، ولكن المنافقين كانوا يتباطؤون في العمل ويذهبون لبيوتهم من غير إذن النبي صلى الله عليه وسلم. وخط لكل مجموعة خطا ليقسم حفر الخندق بين الصحابة الكرام. وأثناء الحفر اعترض الصحابة الكرام صخرة كبيرة ولم يقدروا على تحطيمها، فنادوا النبي صلى الله عليه وسلم، فحمل المعول وقال بسم الله فحطمها وكان يكبر، وبشرهم بفتح الشام وفارس واليمن. وكانوا يستمرون في الحفر خلال النهار ويذهبون إلى بيوتهم للراحة ليلة. واستمر الحفر شهرا كاملا، وبعد الانتهاء عسكر الصحابة فيه. وخلال فترة الحفر كان حيي بن أخطب يقوم بإقناع بني قريظة بنقض عهدهم مع النبي صلى الله عليه وسلم، ليستطيعوا من خلالهم الدخول للمدينة وقتل من فيها من المسلمين. فرفض سيدهم كعب بن أسد القرظي في البداية، ولكنه بعد ذلك وافق على نقض العهد، مما جعل الحصار والبلاء شديدا على المسلمين. فلما جاء المشركون تفاجأوا بوجود الخندق، فاقتحمه بعضهم كعمرو بن ود، فقتله علي بن أبي طالب رضي الله عنه. وذهب أحد اليهود للحصن في المدينة الذي يوجد فيه الأطفال والنساء، وذلك ليقتلهم، فقامت إليه صفية بنت عبد المطلب فقتلته. واستمر القتال عند الخندق إلى الليل، وفاتت الصلاة على المسلمين من الظهر وحتى العشاء. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بلالا أن يؤذن للصلاة، فصلى لكل جماعة لوحدها. وجاء نعيم بن مسعود رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره أنه أسلم خفية عن قومه، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أن يخذل عنهم ويحميهم، فالحرب خدعة. فأثار نعيم الفتن بين بني قريظة وقريش وغطفان. وهكذا استطاع المسلمون بفضل العناية الربانية الإلهية وحكمة رسوله صلى الله عليه وسلم ومبدأ الشورى مع الصحابة الكرام رضي الله عنهم أن يخذلوا المشركين ويردوهم خائبين مخذولين.